راهم جايين عندكم ضياف وحايبين تستقبلوهم بحلوه تكون بنينه خفيفة واللي ليه توجد. اما لا جيبوا معاكم زوج حبات بيض نخدموا بهم 15 حبه mini cake. نحطوا زوج حبات بيض، نضيفوا عليهم نص كاس سكر، رشه ملح، la vanille، نخلطوا مليح بالخلاط الكهربائي حتى يضاعف الخليط ويولي ابيض. وهنا حنزيد نص كاس حليب ونص كاس زيت وكاس فرينه، كيس خميره الحلويات وزن 10 غرام مع 3 ملاعق كبار كاكاو بني، ونخلط المكونات حتى يولي عندنا خليط خفيف كيما هنا. شوفوا كيفاش راهو خفيف. نعمروا القوالب تاعنا، استعملت تاع الكنافه، دهنتهم غير بالزبده وعمرتهم نص. بعد ما يطيبوا على نار قليله تحبوا تشربوهم بشوية حليب وهما سخونين شربوهم، على كل حال هما خفاف بدون شراب. وللتزيين عندي كاس شونتيي بنص كاس ماء. كي يضاعف معنا الحجم نزيد لهم شوكولاتة للطلي واجدة، ولا تحبوا تاع glaçage ديروا شوية 100 غرام ذوبوها تبرد باش تروحوا تزيدوها. الكيكات حندير لهم حشو شيكولا فيها la feuilletine، شرائح بنان من الاحسن تقطعوهم عراض، نغلفوهم بطبقه شيكولا درت لها شوية جوز، نتوما تقدروا تستعملوا اي مكسرات مرحيه متوفرة. نزينوهم بالكريمه اللي كانت حكمت روحها وبردت في الثلاجة قبل ما نستخدمها، وبهذه الطريقة تتحصلوا على اجمل تحلية.